أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد كله، دقه وجله، علانيته وسره. اللهم لك الحمد يا من توحدت بالملكوت والجبروت، بالملك والملكوت، وتفردت بالعظمة والجبروت. اللهم إنا نحمدك بما تحب أن تسمع من عبادك حمدا. اللهم إنا نحمدك حمدا كثيرا. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. اللهم منزل الكتاب ومجرى السحاب، هازم الأحزاب، شديد العقاب، سريع الحساب. اللهم أحصى السحرة وأعوانهم عددا. اللهم منزل الكتاب ومجرى السحاب، هازم الأحزاب، شديد العقاب، سريع الحساب. اللهم أحصى السحرة وأعوانهم عددا. اللهم أحصى السحرة وأعوانهم عددا، واقتلهم بددا، ولا تغادر منهم أحدا. اللهم قتل السحرة وأعوانهم أجمعين. اللهم قتل السحرة وأعوانهم أجمعين. اللهم قتل السحرة وأعوانهم أجمعين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أهلك أقواهم، اللهم أهلك أعتاهم، اللهم أهلك أمكرهم، اللهم أهلك أكبرهم وأكبرهم وأدهاهم وأمكرهم وأدهاهم وأمكرهم وأخفاهم. اللهم أهلك أعلمهم بالسحر وأشدهم وأقواهم سحرا. اللهم أهلك كل جبار عنيد، شيطان متكبر مريد. اللهم أهلك من تسلطوا بالسحر على عبادك عددا. اللهم اقتلهم بددا، فإنهم لا يعجزونك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل الشفاء، اللهم ارفع كل الداء. اللهم اشفهم بشفائك واحجر عنهم أذاك. اللهم أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم أخرج كل عين وحسد. اللهم اصرف كل داء عن الروح والجسد. اللهم اخرج كل عين من حيث دخلت. اللهم رد البصر خاسئا وحسيرا. اللهم أذهب حر العين وبردها ووصبها. اللهم أبطل تأثير العين والحسد. اللهم أخرج كل عين لامة. اللهم اخرج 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 كل عين قوية. اللهم اخرج كل عين قوية. اللهم اخرج كل عين قديمة. اللهم اخرج كل معجبة، كل عين متعجبة. اللهم اخرج كل عين نظرت وأمرضت وأهلكت، كل نظره تكررت وما بركت. اللهم يا قاسم الجبابرة وكاسر الأكاسرة، دمر كل السحرة وساحر. اللهم دمر السحرة ومن شايعهم ومن ناصرهم ومن صنع السحر منهم ومن ذهب إليهم عامدا متعمدا. اللهم حل ما عقدوه، اللهم فك ما ربطوه، اللهم أبطل ما نفذوه. اللهم أبطل السحر بأنواعه، ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم أبطل ما كان السحر من المشروبة. اللهم أبطل ما كان السحر من المطعومة. اللهم أبطل ما كان ملموسا. اللهم أبطل ما كان مدعوسا. اللهم أبطل ما كان معلقا. اللهم أبطل ما كان مدفونا. اللهم أبطل ما كان تحت التراب. اللهم أبطل ما كان تحت الشجر. اللهم أبطل السحر. اللهم حل كل عقد السحرة. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم
بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى اللهم أبطل السحر. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم دمر السحر اللهم عليك باليهود والنصارى والصليبيين والبوذيين. اللهم أبطل السحر ما كان في تحت الشجر. اللهم أبطل السحر ما كان مدفونا وممسوسا ومرشوشا
اللهم أبطل السحر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله أرقيك من كل داء يشفيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. بسم الله أرقيك. أعيذكم بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. بسم الله أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. بسم الله أرقيكم من وساوس الصدور وشتات الأمور. أعيذكم بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. بسم الله أرقيكم. والله يرعاكم والله يشفيكم والله يعيذكم والله يعصمكم والله يحفظكم من كل حسد ومن كل عين وبرد العين ووصب العين ومن كل عين لامة. اللهم دمر السحرة ومن شايعهم يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم كما ذكرك الذاكرون الأخيار. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. لا بأس عليكم طهور إن شاء الله.